على السي اشرف مكوينه، داروا عليه بلاغ ولا عليه العنصرية وداك الشيء، ولكن الوداد شكون اللي غيدير بلاغ يحمي المصالح ديالها؟ لا لا لا، التحكيم لا. زعما ما فهمتش، انا بغيت نفهم زعما هاد شنا الجيش هاد العام، الناس ماتش جوج ثلاثة داروا بلاغ الاول والثاني والثالث كيدافعوا على فرقته. دابا الوداد ما عرفتش انايا. انا هاد الزعامه، حيت ولات الزعامه، ولات الزعامه. عادل، شوف انا زعامه مرة جوج ثلاثه. شوف عادل، الشيء انا بالنسبة لي انا شوف، انا غنقول بزاف الحاج. عادل، الشيء بلاغ ما بلاغ. اسمح لي، لا لا، كتعبر على الراي ديالك. اسمح لي الحاج، عبر على رايك. الجيش حنا هذاك النهار كنهضروا على الجيش. هما الجيش عادل، الله يرحم. هما الجيش خرجوا دافعوا على فرقتهم. عادل، الشيء دابا الجيش ولا هذا، دابا الجيش ولا هذا، انا بالنسبة لي كاين بعض الفترات انا كنشوف الاخلاق وهذا راه اكثر من البلاغات. شي انا كنشوف ملي تضبط انت، تضبط الفريق ديالك، ضبطوا من ناحية يكون اللاعبين وهذاك، ويكون عندك واحد اشنو كاين عندك قانون داخلي وغادي تعذب اي واحد غادي يخرج على الاطار ديال الفريق وهذا. ولا انهزمتي، ماشي البلاغ هو اللي انهزمتي، خصك تعرف شنو هما النقاط اللي انهزمتي بها. هادشي اللي قلتي الحاج مزيان، ولكن فاش كتشوف ملي بديتي العام، ماتش الاول مع الماص، ماتش الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، العاشر، اسمح لي، بزاف. وما ماتش انا غنقول ماتش ليا وماتش عليا. عادل، شوف. ماتش ليا وماتش اللي عزيز عليا، وما 10 كلهم على اللي عزيز عليا. الشيء اللي نفرض درتي بلاغ، عندك الحق دير بلاغ. لا، شوف، البلاغ راه البلاغات فيهم وفيهم. كاين بلاغ اللي كتحس به بانه كاين فيه الجرأه، كاين فيه القناعه، وكاينين البلاغات اخرين ديال الله يحسن العوان. شوف، انا انا المثال هو الجيش. الجيش ماتش جوج ثلاثة خرجوا بلاغ ديال بصح، هما دخلوا معاهم الطريق، اسمح لي، وقفوا l'arbitre. لا لا، ماشي عادل، عادل، دابا هذه راه ولا اتهام بالنسبة للحكام. لا، ماشي. لا، اسمح لي. احنا شوف، لا. وقفوا. لا. ودابا نعطيك مثال صغير، انا نعطيك مثال صغير الحاج، واجي سوقني ومن بعد نعطيك ماتش اخر. وتصنت لي عادي، دابا انت ولا عرفتي شنو دير؟ زوينة زوينه، ما تعطينيش وحيد ليا وجي في الندوة وقول لهم هذا لا ما فيها والو، خرج فيك عينيا. لا لا. يا العالم كله كيقول لك حرام وتجي تقول لي هذه لا لا فيها، لا ضرب راسك في الحيط. شوف عادل، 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 انا كنقول لك كاين بعض الفترات، انا ماشي كنعمم، كاين بعض الفترات كيكونوا اخطاء ديال المسير، وخلينا نكمل لك. كمل لي الحاج. شوف، كاين اخطاء ديال المسير، اخطاء جبتي مدرب، شتي بعض. جمعية دابا جبت مدرب، جبت لعاب، عطيني حقي حقي. وانت عادل. وما تظلمنيش. وترى كاع الفرق مظلومين. عادل، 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 راه كاع الفرق مظلومين. عادل، كاع الفراقي في المغرب مظلومين. الا تكلمنا باللغة ديال الظلم راه كاع الفرق. احنا دابا دوره وحده. الحاج، الحاج. Oui. شوف، انا نعاود نقول لك، شتي مرة ليا ومرة عليا ماشي مشكل. لا. ماشي مشكل. انا ما متفقش عليه. اي، انا ما متفقش على الظلم من الاصل. نعم. ولكن مرة عليا ولا مرة، مرة ليا وليا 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 عليا، هذه لا. لا، ما كاينش شي فرق كاع تظلم ثلاث درجات. لا لا، كاين الحاج. لا لا لا. الوداد من الدورة الواحد حتى الدورة 10 وهي كتاكل في العصا التحكيم كل ماتش. ما يمكنش الا ما عطاوهاش شي، ما عطاوش شي واحد ضدها ولا ساقوها، ما كيبقاوش على خاطرهم. هذا واقع عشنا في 10 الدورات، في 10 الدورات تخرج لك كل ماتش في واحد. انا غنتفق معك في هذا الشق دابا بان الدورات كلها بلاتي، وخلينا نهضر عادي. كيفاش غتهضر؟ لا لا لا، خليني نهضر. قول.